واحد السلام عليكم لاحلى متتبعات، صحاباتي العزازات، الماميات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اش كتعاودوا؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير واحوالكم طيبة ان شاء الله. مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو جديد ونهار جديد وروتين جديد. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نهار جديد البنات وروتين واعر يا البنات، غادي يعجبكم، حماسي ونشيط ومميز، غادي تتبعوا معايا حتى الاخير. البنات جدادات شكرا لكم وحده وحده والف مرحبا، شرفتوني ونورتوا قناتي. والبنات القدام راه الدار داركم. المهم البنات القناة غادا كتكبر بشوية بشوية بفضل الله وبفضلكم. المهم البنات كنبغي نقول لكم هاد النهار مميز، هاد النهار كبير وهاد النهار غليظ، هو النهار اللي غادي توصل فيه الوالدة. الصراحة صبحت مبوقه الليل كامل وانا راكم عارفين كتبقاي مشطونه وكتعيطي في التليفونات، واش طلعات، واش مشات للمطار، واش جات في الوقت. بقيت مشطونه مع خواتاتي في التليفون، صبحت مبربقه في عقلي. المهم نضت البنات بعدا فطرت الدراري وبديت كنجمع في هاد ال panier اللي ما كيتساليش يوميا، الصابون يوميا، ما عرفت واش نتوما بحالي ولا لا. جمعت هاد الحويجات، كل حاجة رجعتها في بلاصتها، الفوطات في بلاصتهم، حوايج الدراري في بلاصتهم، المهم راكم عارفين. من بعد حيت الوالدة غادي توصل مع 11:30، يعني بكري، يعني خصني يلاه نشد الطريق مع شي 10:15، 10:30 خصني نشد الطريق للمطار. قلت اش ندير الوليدات، قلت لهم راه يعني سمعت النصائح ديالكم، قلت لهم راه الوالدة غادي تجي غدا، donc باتوا فرحانين وصبحوا فرحانين. قلت لهم ولكن بشرط ما غتمشيوش معايا للمطار باش ما نتكرفسوش، وبغيتكم تبقاو في الدار باش تستقبلوها. mais ما خليتهمش في الدار، قلت لراجلي يديهم عند جدهم حيت ماشي بعيد عليا، غير في الشارع في الزنقة نيت. قلت لهم سيروا عنده ومني نقربوا حنا نوصلوا للدار غنصوني لكم في التليفون ديال جدكم ونقول لكم سيروا للدار. عطيتهم ال télécommande ديال الكراج، قلت لهم غتمشيو للدار وتستقبلوا الميمه. صافي داكشي اللي كان. شدينا الطريقة البنات. قلت لها كنت معوله غندخلوا غادي نتغداو في الدار وكذا، ولكن ال retard اللي وقع في الطيارة وال retard اللي وقع لينا حنا في الطريق، ال programme كله تبدل. وخصوصا الوالدة وصلت، يعني شنو نقول لكم، من 4 الصباح هي في المطار، طلعت مع 6 الصباح، 6 وشي حاجة، 6:30 وقيله. الوقت اللي وصلت للمطار هنايا تعطلت لداخل، حيت هي الاولى اللي دخلت ال bagage ديالها. ملي بغيت نقول واحد النقطة، الناس اللي كيدخلوا او اللي غاديين في المطار، الا كنتم من الاوائل حطيتوا ال bagage ديالكم فعرفوا راسكم غتكونوا من الاواخر اللي غادي ياخذوا ال bagage ديالهم، ان ال bagage ديالكم كيبقى هو الاخر. فداك الشيء اللي وقع للوالده، ال bagage ديالها بقات هي اخر وحده. قلت لها تيو دابا عا قولي لي اش كديري لداخل، بغيت نعرف. قالت لي راه ال bagage اللي تعطل. donc ال programme كله تبدل، يعني تعطلنا. وعيطت للشيخي قلت له غدي الدراري باش ما كان. فاحنا درنا استقبلنا الوالدة، ها انتم كتشوفوا هنا راه الطريق ديال المطار. صافي وصلنا، دخلت على اساس راه حنا اللي معطلين، صدقات هي اللي معطلة. ومن تما دزنا لواحد هذا واحد سناك تركي، يعني كيدير الشاورما وهذا، تغدينا. الحق انا ما كنتغداش راكم عارفين. المهم كلات شي حاجة خفيفة ظريفة باش توقف على جلسات. ساعة لقيتها ما عيانه ما والو، قالت لي لا ça va، ال voyage كان زوين وما زعما ما تعذبات ما والو، بوقع. قالت لي بغيت نرتاح واحد الساعة ولا ساعتين وانا معاك موقده. وداك الشيء اللي وقع البنات. المهم هنا فاش استقبلتها، هنا فاش كانت لداخل وباقي كنتسنى في الباب يتحل وما بغى يتحل، التيفينك واش نتوما هذه طيارة اخرى خرجات ولا. المهم دخت، يعني راكم عارفين مع الفرحة وكل شيء كيتخلط. بعد مرات كتكوني دايرة programme كتقولي في programme واحد اخر. المهم انها هي وصلت الحمد لله على خير. وشكرا للبنات اللي سولوني واش وصلت الوالدة ديالك. voilà انا بغيت غير ن partager معكم واحد اللقطة وقت اللي وصلت، يعني الحمد لله وصلت على خير وبخير. وشكرا لكم بزاف من القلب الخالص. وها هي سدات كلشي، المحل كامل، المطار سداتو لداخل. هي من الاخرين اللي خرجوا، هاي جوج الاخرين اللي بقاو، ها هي خرجات والحمد لله ملي وصلت على خير. وها هي البنات، المهم بارطاجيت معكم هاد اللقطة. صافي كما قلت لكم، من هنايا دزنا للسناك ديال هذا التركيين، تغدينا وشدينا الطريق للدار. وهنا ها حنا وصلنا، والاستقبال ديال وليداتي كان حاجة اخرى. لا لا زوينة، لا زوينة صراحة. لا اش كاين فيه؟ نبقى ندور في السيروت. اوه حلي الباب، ouvre la porte. بسم الله، وانت عندكم هنا كي دايرة؟ لاباس؟ لاباس، كي داير؟ لاباس الحمد لله. سيديني عفوا. دخلي دخلي. نعم j'arrive. اه ايناس، ferme toutes les portes، ferme. سيري انا نحيدك. بكا ملي صاح الاخبار، بكا. اي سكين كي حلي الباب، حلوا لي الباب الصالون ندخل. الله على سلامتك اخيتي. زوينة دار، فعلا زوينة. اليوم بغيت نبارطاجي معكم ال colis ديالي اللي وصلت. للاسف انا كنت باغا نصيفط نصور معكم جوج كوليات، ملي كنقولوا colis راه ماشي colis راه باكيات، mais الاخرى باقا مبلوكيه في واقيلا عندهم هما ولا هنايا، الله اعلم. خصني ضروري نحل هذه باش نعرف اين هي فيهم اللي مبلوكيه، باش نعيط لهم ونقول لهم هذيك اللي مبلوكيه فين هي، علاش ما صيفطوهاش ليا. وهذا غادي نحلها دابا ونوريكم اشنو فيه. الاول، الثاني، الثالث والرابع، ما كاين الخامس، ما بقى والو. دابا عاد عرفت اش من colis وصلتني، ملي شفت هذا عرفت راسي شنو شريت. هذه ال colis اللي فيها هاد جوج بيجامات موسلين. اول مرة كناخذ بيجامه موسلين، انا بصراحة ما كناخذهمش، كناخذها ديال القطن ولا ديال الميبره باش نسخن عظيماتي. ملي كنشوف البنات بزاف لابسينهم وواحد مقوني، قلت علاش لا ما ناخذ شي وحده نجربها حتى انايا. bon اول حاجة ها هي هذا السروال نطيحوه، وهذا شوفوا كي كتجي، شوفوا هذا اللون ديالها كيحمق. هاد البنات اللون هذا، انا هادو هما الالوان كيعجبوني، كيكونوا عاديين ماشي واو وعاديين، يعني لون مزيون. هانتوما شوفوا يا البنات هانتوما كيفاش جاتني. انا غنبقى من بعد، عرفتوا واش كنبان لكم بعيدة بزاف. المهم جاني في la taille nickel، Temu عندها la taille مقاده، انا كنلبس 42. هانتوما زوينة ياك اختي، كتحمق، حسيت فيها ليس راه تبارك تبارك الله. وهذه اختي بيجامه ثانية، شوفوا اللون ديالها، هذا اللون كيحمقني حتى هو. اللون باقا نعقل عليه فاش كنت ابتدائي، كانوا الدفاتر داك الخطوط اللي في الدفاتر كانوا بهذا اللون، وكنت نبقى نقلب الحوانت كاملة يحل ليا الدفاتر باش نشوف هذاك الدفتر اللي فيه هاد الخط. لا بقيتو عاقلين عليه، ما عرفتش نتوما عقلتو عليه ولا لا. المهم هذه البيجامه bon السمطه فيها، شوفوا كي جاية طويلة يا اختي. كي جاكم هذا اللون؟ هذه واسعة من هنا، انا حمقتني، انا عجبتني، انا جاتني كتحمق، عجبتني بزاف. نتوما كي جاتكم؟ عطوني رايكم بلا ما تديو على هاد الشده. الشدة هذيك حاجة خاصة عليك بوحدها. شو انا راه خصني على الشمار، خصني نشمر. جيت هادو السيوره ديال لاستيك، حيت هنا ما كاينينش الحوانت، ما يمكنلكش تلقايهم المكازات، تلقايهم غاليين. خديتها، شوفوا شحال فيها السيوره في هاد اللون. هذه خديتها لركبتي، مع ملي كتنوض عليا ركبتي ملي كتكون نازله، هذه شكل bande الركبه، شتيها كتسكاتشا من هنايا. غنبقى نديرها في الصباح ملي نكون نازله، حتى كنتعذب. هادو كبيرة، جاتني كبيرة هادي. واخر حاجة هي هادي، هذا البنات كاميرا، خديت كاميرا فاش تسجل، هي هذه حبيباتي، هي هذه الكاميرا. هنا ضو، من بعد بهذا نقدر نجبد كاع التصاور اللي صورت او الفيلم اللي تصورت، غندير فيها ال carte mémoire. بحال هذه كتنفع في الحالات الخاصة. هنا حبيباتي، المهم هادشي اللي كاين في المشتريات اليوم البنات. غادي دابا هاد ال colis نسوبريميها من ال dossier ديالي، وال colis الثاني خصني نقلب على الناس اللي كيتكلفوا بها، غنتصل بهم لانها تعطلات بزاف. مشات كات شي شوية وقالت لي شوفي ولادك عزاز على الطاجين ديالي، انا اليوم نصايبو. قالت لي الله يهديك، احنا باغي نديرو زعما شي حاجة هذا. قالت لي ما قاداش ناكل، المهم غندير هاد الطويجر خفيف غير للدراري. هو خليتها يا اختي، خليتها، قلت لها جلسي، ها هو كلشي قطعته، وبقات جالسة. ونادت دارت هاد الطاجين، لاحت كلشي فيه، وهانتوما كتشوفوا لاحت فيه الضويمه ديال الزعفران، دارت الثومه ورات العطريه هي ولاحتو، دات كاع الخضرة اللي كاينه. قالت لي جبدي كاع الخضرة اللي عندك نحطوها. جا علام زويناتو، جا بنين. المهم كان هذا هو الفيديو ديال البنات ديال اليوم، وما فكرتكمش انكم ديروا لي واحد ال like. اللي باقا ما دارتش ال like اختي دخلي ديري like، واللي باقا ما اشتركاش شاركي اختي في القناة، وفعلي الجرس، و partage اختي partage. وكنقول لكم تهلاو في راسكم، الى فيديو قادم ان شاء الله، وكنبغيكم بزاف.